Rebonjour. Alors غادي نكملوا الفيديو ديالنا. ديزولي على القطيعه اللي وقعت في لو بروميير فيديو خارج الاراده. دونك كنا كنهضروا على اس ان ا، وهنا كما قلت لكم كان ان اكسيلون فوليوم د فوندردي، مي toutefois on est sur واحد لا ريزيستانس مهمه اللي هي النيفو 19. دونك الا كاسينا هادي encore il a validé dans la ligne, ça nous donnera vraiment شي حاجه اللي غدينا vers les 23 déjà 22,8 نقدروا كان ديباسي واحد حتى لديك 23 23,3. دونك مازال لو موفمون زوين صراحه. les indicateurs commencent à devenir assez attirant pointu، داكشي غادي طالع السماوي. ولكن هذا الفوليوم هذا ايتي انتريسون النهار، il avait beaucoup وسالينا خصنا صراحه ما شفتش لو ديغولمون تاع سيونس في لي فوليوم. ça m'aurait été donné زعما ça m'aurait donné واحد ليدي كلار، يعني واش effectivement سالينا هنا ولا حتى الاخر شي واحد نقص بينا لهنا. بون يفو فواغ هذا ونشوفو نهار الاثنين كما قلت لكم انا سيغ اون ريزيستانس، شوفوا لا بوجي ديالنا كيفاش غتكون، اي هذيك الساعه نقدروا نديسيديو. دونك سا سي ان جو بونس كو سي اون اكسيون ا سويفر، لان يقدر يكون فيها شي تريد انتريسون ليا. اون بليس دو فات اللي داخل ديجا داخل فيها راه خلاها مازال كاين فيها فين تزيد طلع. الوغ اجي ندوزو العروسه لاله الضحى. Alors bien sûr الضحى دات اون اكسيليراسيون هاد السيمانه، الا ليسي واحد لو غاب واللي رجعت عليه. شوف هي راه ما كتخلي الضحى ما تتخليش لي غاب باش نكونوا واقعيين. دونك شوف هنا فين الا في لو بلو سيتي سور كوا. شوف دابا غادي يجي كذا لو بلو اللي كان هنا سيتي 11 44، وهادي ملي هبطات البلو با سيتي 11 43. دونك سدات الغاب ديالها، سكي بون شوز. عاودت رجعت وعطات كان دوجي زعما. شوف انا الكراف ديالي فيه هاد لا زون كامله، سي اون زون واحد ما دير حتى حاجه هنا حتى تفوت 11 82 حتى تكلوتوري هنا عاد تقدر تاشي. كان واحد لوبجيكتيف ديال لا كاسور ديال هاد التريونغل هذا المومون هذا اللي كان عاطينا 12.22. جو رابيل اوسي كو انا داخل الضحى، دونك يفو بروندر الهضره ديالي شويه كوكوا ديال واحد راه داخل فيها، يعني يقدر يكون مأثر بها. المهم شنو نقدروا نقولوا افون الخميس، لا الاربعاء اللي كان واحد الفوليوم خيالي. علاش جا؟ جو بونس كان واحد ديجا واحد الضربه اللي كانت كبيره، واللي هي اللي سرحت الدواء باش بنادم نقز وزاد القدام بها. لان كنا بلوكين في 11 20، كنا فريمون بلوكين في 11 20. سانو بلوكي كنقربوا لها وكنعاودوا نرجعوا اون دو ريبريز. نهار الثالث فرقنا زدنا مشينا وصلنا حتى ل 11 80 اي بورتون تما ترجع هنايا. وهنا عاوتاني نوتر بوجي دانديسيزيون بوسيبلومون نعاودو نرجعو حتى ل 11 50 ولا حتى ل 11 20 باسكو سي اون ريزيستانس نقدروا نرجعوا ليها افون دو كونتيني لا هوس. toutefois mon avis le mouvement elle est plus ou moins باش نقدروا نقولوا اوسي هاد الساعه مازال اللي خصني نهرس هذا، سينو جو سري دون ان واحد الرانج ما بين سميتها ما بين 9.93 و 11.80 اللي هو انتريسون. زعما الا كان هو راه تا هو انتريسون. هذا ما كان 200 كاين تحت الموين موبيل سون بوزيتيف، ils sont redevenus positifs مره اخرى. ام سي دي الى اشتور والار اس اي اشتور. دونك تكنيكمون الحاجه الوحيده المشكل اللي كاين هو اننا اون سيغ اون ريزيستونس اللي هي 11 80 كيفو شي حاجه اللي تهرسها. يفو فريمون شي حاجه اللي تهرس هاد 11 80 باش نقدروا نزيدوا قدام. سي سكو جو بو دير سور الضحى. ابحي الضحى لا سنيب. لا سنيب عاوده من جديد فوق لو سيبور اوسي ديال لو ديرني موفمون اوسي ديالها. دونك عاوده من جديد هاد النهار الاخر. لي فوليوم لي دو ديرني جور كانوا مزيانين، كانت اون غروند اكسيليراسيون نهار الخميس. الار سي اشتر الام اس دي اشتر كلشي اشتر. توت فوا عندنا زون سيبور زون ريزيستونس سي ان رانج. ما نقدرش دابا ما نقدرش ندخل انا هنا باسكو حتى هي لا ريزيستونس ما قلنا 70 مره حدا لا ريزيستونس ما تنشريوش تنبيعو نورمالمون. الا كنت غندخل خصني نتسنى تخرج ليا من هاد لا زون هادي افيك فوليوم وتكون انتريسونت وتعاود نرجع. جو بونس كو مازال طلع الفوق وتعاود ترجع. الا رجعت ترجع منا غير على بعدا هادي وعاودت طلعت ديك الساعه وي. sur le plan fondamental les résultats et tout, le résultat يقدر يكون بوزيتيف، ولكن est-ce qu'il y a derrière une dividende؟ ما نساوش ان لا بوليتيك ديالتهم شويه نون بيان ديفيني. دونك
واش غتكون ديفيدوند شحال غا par rapport ل 800 باسكو est arrivé déjà ل 800 دونك الى عطاو 15 درهم اللي موالفين تيعطيو ولا شي حاجه راه ça va pas être très intéressant ديك الساعه نعاودو نرجعو عاوتاني اون توكا حنا في الرانج اش كنديرو كنشريهم ملي كنقربو 720 تنبيعو من ورا 780 حتى 790 فواغ الا بغينا نتعطلو كاع نمشيو حتى 800 باش نخرجو دونك فوالا سكون في هادي هي لا سيتوياسيون اللي كاينه دابا يكذب عليك الكذاب يقول لك غادي نمشيو غادي نطرطقو داكشي ما كايناش في الكراف تيقول لك اللي هذا اوسيير دو فون وي ما غاديش نقول لك لا توت فوا دابا راه هذا الرانج مقدروش نعرفو امتى غنخرجو من الرانج و دون كيل سونس دونك هذا ما كان c'est ça. Bon, on est toujours au-dessus de la moyenne mobile 200, ce qui est une bonne chose. Les moyens mobiles, je pense, مقادين d'abord, surtout les deux dernières bougies, تقادو 50 200 ما قلت لكم tout est acheteur. Tout est acheteur pour le moment. Alors, regarde شنو غادي يخرج لنا هنا. This way. Bon. هادو هما اللي فيه قال لك نبارطاجي في الفورماسيون. نتوما كتشوفوا كلشي ما كلشي اوكي با سوسي شوف هنا كاين واحد ديتيكتيت واحد الطاسيونس ها هو الاوبجيكتيف ديالو كاين في 760 تري لوجيك نقدروا نمشيو ليه دايوغ ملي هرسناه راه بقات غادا ديك الساعه ما هرسناه كان نيفو 709 راه حنا 735 لي فوليوم ما كاينينش ضعف فريمون في لي فوليوم يا اون تري غروند فيبليس هاد الايام RSI les acheteurs, le MACD les acheteurs, la tendance haussière ما نهضروش عليها n'est pas remise en question c'est une راكم عارفين الرأي ديالي ما نعاودوش هنا كنا خلينا واحد الكاب هنا راه عاودنا سديناه في ذاك الوقت انا رانا جو سوي دودون دونك ما ديوش عليا عاوتاني الا كنت تري بوزيتيف هنا دونك جو سوي دون هاد لاكسيون دونك لي موين موبيل تما يسون اوسي هذا ما كان هذا ما كان بون راكم كتشوفوا اللي عطا الله عطاه دابا راه سور لو بلو عاوتاني ما تنساوش سي اون اي سور لي نيفو ريزيستانس اتونسيون سي با المومون داشتي بيتيتر تسنى تشوف شنو غدير سيد صونا سيد شي هذا النيفو اللي حنا واقفين عليه رانا مطراسي قرن وزمار هذا ديال 689 جو بونس كانت شي حاجه عطاتني هاد لوبجيكتيف ديال 689 مي ما عقلتش شنو هي بالضبط شي حاجه عطاتها ليا دوبوي صافي لونطون مي بون جو سافي يعني يسوفي اننا نصبروا بعض المرات ملي سيرتو ملي تكون لا توندونس اوسيري كونفيرمي سكي لو كا يفو اتوندر انا جو سوي بلو دون سون اسيد لان دوك لي زاكسيون ستار كنعطيهم اتساع ملي كنخرج صافي بالخساره الكبيره كنعطيهم اتساع واحد شويه هذا ما كان كان هاد الموفمون هذا ديال الاربعه تري اوسي الاربعه تحرك السوق كامل لان جافي لامبرسيون دخل شي حد جديد معنا في المارشي داكشي علاش السوق دار باق دقيقه وحده وكانوا لي فوليوم ايتو كما كتشوف ان فوليوم كبير تبارك الله في داك النهار انفيرون شحال تقريبا 47735 اكسيون اللي تباعت داك النهار بوغ اون موين اللي كاينه ديال 6500 دونك سي انورم RSI acheteur MACD acheteur les moyens mobiles acheteur تاني دونك كاع لي مويان موبيل ثلاثة acheteur ميبانش ليا 100 الام 100 بون اجوتيها ماشي مشكل تاك اي كالعادة نجيو لهنا تنديرو 100 باردون 200 باش دانا 2090 ça c'est peut-être un طاح كنديروها لو نوار طارارارا لا طوندونس اوسير ني با ريميز اون كيستيون هذا عاوتاني هذا اللي كتشوف لا بوند بزرق سي بولينغر و effectivement ني sur le côté aussi باق avec l'accélération خرجنا منه القضيه كتجبد on peut aller dans le sens haussier
ما تنساش هاد 600 هاد 690 وهذا سي اون ريزيستانس اللي ضربنا فيها ورجعنا وعاودنا عاوتاني كنتيستيو انا الجمعه يفو كون فوا هاد لا سيمين اسكو ايفيكتيفمون نطلعو كاين ان اونسيان كانال هنا فيه طاق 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 ولعبنا فيه هنا قربنا ليه هنا حبسنا هنايا يقدر يعاود يحبسنا عاوتاني هنا صافي تري بروش في فيغ اتونسيون مع هاد 690 بعدا نتسناو هاد 690 شنو دير عاد نديسيديو ديك الساعه هذا ما بيان ساشون كو هاد لا بوجي فيرت الاخرى دارت بان فوليوم مينيم كومباري لي دو زوطر دونك فو فيغ اتونسيون اوسي زيد من ورا سيد شنو كنا شفنا جو بونس لي تور دو ميتون 10 فوالا ميتون 10 هاد اخر لحظه راه اخر نهار زعما لو فوندردي دارت صافي عندنا لا كونفيغوراسيون اوسير دابا الاي سي دي اوسي ها هو الام سي دي اوسي ها هو باين شتيه كما كيبان لك طاخ لي مويان موبيل نجبدو شويه حتى كنا نزلنا تحت لا مويان موبيل 200 دابا الزمن هذا ملي كيجي كيبازطنا بحال هكا دونك ديجا لو بلوز امبورطون كنا بحال في ان بيزون بيسيي ديسوندون في ان موفمون اوسي يعني سوا نزلو لتحت وغادي نقفرو سوا نهرسوه من الفوق وغادي نزيدو لقدام دونك ايفيكتيمون شنو درنا هرسناه من الفوق هرسنا المويان موبيل 200 هرسنا المويان موبيل 50 ورحنا فوق منهم كاملين سورتو بهاد البوجي ديال الجمعة كانت انتيريسونت الوغ لا دخلنا لا زون 250 255 سي اون زون سيبور اللي كانت من قبل زون كلي دونك تاني زون ريزيستانس الى خرجنا منها دونك بحال دابا مثلا يفو اتوندر سورتيغ من هنا ولا غادي دير الريبون ديالها مي توت فوا فو اتوندر الى خرجنا منها فالوبجيكتيف هو 275 اللي هو لو ديرني بلو هو فري بلو هو اي ابخي 295 اون فا اتوندر انا كانت عندي هنا كنت واخدها في السيبور في شي وقت هنا في السيبور في 255 ورونفورسيت هنا بيان سور لتحت في هاد لازون هادي في 242 وفي 238 و 239 دونك سي اون اكسيون اللي كناخد فيها كوموندي انا توت فوا ريغارد راه الكانال اوسي ديالها ني با اومي اون كيستيون الموفمون اوسي ديالها ما كاينش ضربتيه فيه مباشرة وطلعتي سا سي ان اكسيلون سينيال اوسي دونك بوتيتر نقدروا نمشيو الى طولات كاع بقات غادا ببطء شي حتى هاد الموفمون ملي كتجي تشوفو هكا سي انتيريسون فوا الا مشينا هكا شوف لا دات اللي كتجيبنا 31 مارس دونك لا فان لانونس ديال لي ريزولطا دونك سي بوسيبل بوتيتر سي بوسيبل دالي فيغ 275 ومن الناس لي كور تيرميست اللي كنضربو فيها في 250 تعطيهم فرصه فين يخرجوا دونك بور لو مومون سي سكون بو دير لا ميتون 10 تاك ابخي شفنا ميتون 10 كوزيمار جو بونس كوزيمار فين نديسكوتي في الجروب ديالنا وي شوف جو ماتوندي انا لا كاسات هذا مشينا لتحت مشينا فوالا لا بروشين زون كانت الا كاساتهم من التحت maintenant qu'est-ce qu'elle a fait elle casse par le haut elle casse par le haut le triangle sorti par le haut يعني on peut jouer هاد لو تريد بالنسبه ليا اللي كاين هنا هو الفوليوم ما عنديش فوليوم اما الموديل السيستم ديالي كامل مكمول هنايا كلشي مكمول خصني الفوليوم يا با دو فوليوم اولا ان كاب نهار اثنين نحلو بحال هكا وتبدا الحركه شويه محركه هذيك الساعه نقدر ندخل افيك كال اوبجيكتيف لوبجيكتيف هذا 294 عندك ديجا التريونغل ديالك شويه فوق منه هاي 200 يقول 300 الا طلعت هاد المره مشيت 300 دونك يفو فيغ اتونسيون افيك ما عرفناش لا غيزون ديغيغ هاد الموفمون اوسي الاخر ولكن راه مديور افيك فيبليس في لي فوليوم يعني ما نظنوش حقيقي فو ساتوندر فو اتوندر شويه فو اتوندر هذا ما انا بعدا ما بليش فيه هاد الساعه تكنيكمون بارلون باقي خاصنا الفوليوم باش نهضرو زيد تيجاري نحيدو هاد الهضره اللي كنا قايلين شحال هادي على ليبوك كنا قلنا لا زون دو سيبور ايفيكتيفمون مشى ليها وكدا باقي عاود طاح فيها كنت انا كنقول لهم جو بونس كو لافي اناليزي في نوفمبر اون بارلي دان سيبور هنا وعاد ان دوزيام سيبور هنا دارو بجوج ضربنا دونك كيس كون بو دير على التجاري دابا بو دير بعدا اسكو
soit أن عندك رانج avec هاد لي دو فالور، هادي بعدا ها هي شتيها 510 الفوق والتحت، هاد لا زون سيبور ديالنا هاهي ديجا ايطابلي 473، ضربت لتحت شري ضربت لفوق به، خصنا نخرجو من هاد 510 باش نعرفو شنو كاين، سينو راه باقا في لو كانال اوسي مازال غادا فيه، يا با دو حاولنا بحال بغينا نخرجو ولكن عاودنا رجعنا ضربنا فيه عاوتاني وحنا غاديين طالعين، هذا ماشي كانال اوسي مي بوكو بلوس ان سميتو هذاك تيان تريونغل ان بيزو اسcendant مي بون سي با سكون دو اون بو لو روندر زعما نشوفو حتى الكانال ديالو كيفاش غيكون مي فو زعما لا طوندونس الي اونكور اوسيير ما هادي هبطت حتى هبطت ما هبطتش هنا دونك لا طوندونس الي اوسيير غير هو طونك ما هرسناش لو بلو اون سو دي كو سي ان رانج نضربو في 510 ونعاودو نهبطو ملي كنهرسو لو بلو تنقولو راه كاينه نوفو نوفيل فاغ اوسيير تفهمنا مي سي بيان وي اتلانتا باك الو اتلانتا كانت افكتيفمون رجعت على السوبر قربنا ليه علاش كان عندنا الكاب هنا بحال سدينا في واحد النهار كنمشي ديك اللي بدات ديك الخلعه ديال الاوميكرون وعاودنا رجعنا دابا راه اكسيليرات بحال بغات تبدا تحط واحد السيبور هنا ولا واحد لا ريزيستونس او نيفو 136 فهمنا ملي كترجع جو بونس هيستوريكمون لو نيفو كلي هذا الجرافيك راه قديم هذا شوف ملي قلنا انا الا كاسات هذا عقلتو هي مات 83 انا غتمشي 92 ومن بعد لوبجيكتيف ديال اللي كان تقال هو 111 شنو وقع في 92 كانت لا رياكسيون غير فات 111 ودارت لا رياكسيون عليها دونك لوبجيكتيف هادوك لي شتيه سي اون ريزيستونس سي اون شتيها ها هي فين كاينه دابا انا نوريك فين كاينه دابا لاكسيون فوالا وتقدر تمشي تالين حتى 141 140 142 فاصلة شي حاجه 142 دونك فوالا لا مارش فين مازال باقا عندنا فين نقدروا نتحركوا يعني تقدر تمشي حتى لهنا وتقدر كاع تكاسي الهوق لان لو موفمون جاي من لو فات ان بنادم الانتيسيب لو فات كو غادي هول ماركوم تشري سميتها سكي بروش سي اون كخوا لي جورنو دونك راه غادي تشري سي دي ام وكاع لاكتيفيتي بونك اسيرونس ديال سي دي ام غدوز لاتلانتا اللي هي اصلا ديال اون ماركوم سكي لوجيك لي زانديكاتور يسون مفرقعين في لاشا باق باق عندك ان تري غران فوليوم هنا ان تري غران فهمتي الام اس سي دي راه مجبد مزيان دونك راه بحال جبدات مزيان الار اس سي تا هو راه اوسي وي كونتيني سا اوس لي مويان موبيل ما عندي ما نقول سي اون اكسيون اوسيير اللي ما فيهاش الشك الا عاودت هبطات شي شويه سا فو لو كو اما دابا راه كاينه لا ريزيستونس كتسناك في 140 دونك سا فو بلو لو كو هذا ما نقدر نقول لك دابا هوب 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 كيس كون بو فوار عاوتاني ميكرو داتا اه شوف ميكرو داتا باش ما نطولش فيها بزاف سي ان رانج ما بين الماكس هو 700 والتحت راه كاع تقدر ديبلاسيها لانه ولينا كنهبطو شويه اكثر من هكا تقدر تهضر على ان لتحت ولا كيلعب في 600 نيفو 600 ما بين 600 حتى 700 سي ان نيفو رانج اجوردي اللي لا كاسور ديالو من الهبطه غادي دينا لهاد النيفو سيبور ديال 561 حتى 572 ساشون كو راه حنا اون ديجا كاسي لو نيفو ديال لا لين دو توندونس وهاد لي ريزولطا ديالها دابخي سكو جي كومبري كو كاين مشكل كاين واحد المشكل في كاين شي مشكل في الشيفر دافير هادشي ماشي كوم افون faites attention le MACD هنايا il est baissier ويقدر ال MACD دار un croisement baissier tout simplement les moyens mobiles عندي غير هذا بلاتي نشوفو باك وهادي نغيرها دونك هنا عندي 20 غادي نردها 200 شوفو لو موفمون كبير هاد 200 بدات كتأطلاتيسا وبدا الكرة فوق منا ولكن زعما تيزيكزاكي عليها سي با ان تري بون سينيال اوني اون رانج بور لو مومون حتى هاد الرانج كاع تقدر تضيقو راه ولا يقدر يولي غير في واحد ديك 670 بنادم ديجا كيعلق منا اللي مأزم اللي شراها هنا باسكو يافي يو دو فوليوم
مؤخرا ابار هاد النهار هذا اللي كان في لافان دو موا لافان دو موا دوك نورمال ديك الاخر السيمانه الاخرى يكونوا هاد لي فوليوم سبارك بحال هكا لو ريست راه ما كاينش شي فوليوم صحيح اللي تبني عليه هنا لا ميم شوز كاينه في ديسوي اللي شفنا تيما شوف هادي ملي كتبان لينا هاد لا كونفيغوراسيون اولا اللي هي توتالمون كنمشي للويكلي نيشان الويكلي تيعطيني اون ديفيرجونس بيسير بور لو مومون حنا غادي نفوتو الكور و الانديكاتور لتحت دونك نجي اتونسيون هنا راه بيسي في الويكلي هذا راه تا هو بيسي les moyens mobiles مازال ils sont très haussiers bien sûr les moyens mobiles sont très haussiers à part la 200 اللي بدات كتابلاتيسا كان حنا بعاد عليها سي سا اون ديلي شتي راه حنا كنلعبو على فين كاينه لا ريزيستونس جناب الفهمه 1800 فتناها ودرنا مارطو بحال هكا سي با بيان الخمسين والتسعود تقريبا في نفس البلاصه واخا وحده فوق وحده دونك اي نغزه هادي تنزل مكاينش مشكل تقدر تهبط كاين مشكل ماشي ما كاينش مشكل في الديلي ما بينش مزيان الار سي كي زيكزاكي في نفس البلاصه والام اس دي تا هو دابا راه باقي مغيزه صغيره ماشي راه ماشي شي حاجه ما بينش في الديلي ما بينش فيها الغيست اوسير بيان سور باينه اوسير ولكن اتونسيون يا اون ديفيرجونس بيسير بور لا بروميير فوا فوالا كان ديما غادي طالع ديفيرجونس بيسير في سميتو في الموي في ليبدومادير باردون ce qui prouve que peut-être كاع تقدر تطلع شويه مازال متنساش اننا قراب من لا ريزيستونس هيستوريك le niveau le plus haut عاد درنا الهبطه à cause de quoi ça va dépendre en fait ديال الديفيدوند ديال هاد العام شحال غتعطي الا كانت غتعطي 60 درهم وهي ساويه 1800 درهم سي با سي با سا كوم اون دي سي با سا 60 درهم elle représente 180 elle représente même pas 3, شي حاجه بورسون ديك الساعه ما تبقاش انتريسونت كوتي ديفيدوند ça c'était tellement الطهل c'est une action haussière مفروغ منها لي زانونس اللي كيدارو راهم مزيانين اتونسيون حنا عاوتاني كنتيستيو ديك لا ريزيستونس تاعها ولات عندنا اون فري ريزيستونس في هاد النيفو هذا كاين لي هاد لو نيفو 114 تقريبا نقول كاع لو روجي دار فين لو بلو هو 115 تقريبا 115 وإفكتيفمون إعادة نفس الفيلم واش غادي نهبطو واش هذا بون مون افي جو بونس كو سا فا بيسي شي شويه عاد تقدر تطلع مي ماتنون منساوش ان كان هاد لو موفمون الكبير هاد لو موفمون هذا اللي كنت بون سا سينيفي بلو ريان واخا كيعطيني في 117 سا سينيفي بلو ريان هذا لان ما بقاش سميتو en tout cas soit on va être sur un range ما بين 100 ماكسيموم 101 102 كاع حتى لهاد 115 soit on va le casser on va عاوتاني on va faire une pique et cela dépendra bien sûr ديال اش غيقولوا لنا في هاد العام شنو غادي غيفرقوا داكشي انا لي زاكسيون غلاو بزاف بارابور لي بالنسبه لو مارشي ديال لي زاكسيون il est trop cher maintenant انا بالنسبه ليا كاع لي زاكسيون سون شير اكستريمون شير دونك كنقلبوا غير على سميتو غير على شي سبيكولاسيون فين دوز دقه وصافي الله يجعل شي بركه je pense qu'on a vu beaucoup d'actions aujourd'hui نضربوا الرونديفو مرة أخرى عاوتاني دون 2 3 سيمين نشوفوا هادشي اللي قلنا فين غادي وفين جاي يلا شكرا لكم جزيلا وشكرا اللي بقى متبع حتى لهاد الهضره فريمون برافو عليك ما ديما نسالك انا ما كنتش غنتبع راسي حتى لهاد الساعه يلا تهلاو لي فراسكم و بون نوي مع السلامه